اللي انا بقى كتبته النهارده الصبح هو يعني يتقال كله في اللي فات. يعني بعد المعبر هنلاقي ريحه الزعتر وبيارات الزيتون ونهر زيت الزيتون ماسك ما بين سوريا وبين تونس، يقول بحزن وفرح: مساء الخير يا رفح، يا قلب دير البلح، ويا أهل خان يونس، يا غزة يا غالية، يا عباد لرب العباد في طريقنا لجبلية، يا بيت حنون في الخير، يا طير في بيت لهية، يا رمل حاضن نخل، يا طريق شايلنا وشايل معانا النقل، جايين نشوف الشبه بين الحقيقة والشبح. الصبح سلم شمسه للمغرب والليل حزين لكن بيتبسم، الليل هنا مستني في طابور بنزين، والزائرين داخلين على الفندق جنبيهم البحر وهم مش داريين، مفيش سفن في البحر ده بتبرق. يا أهل غزة يا مصر وفلسطين، إزاي هغنيلكم وأنا ساكت وإنتوا كمان ساكتين؟ أصبر يا عم أمين، إحنا بنبتدي بالهمس، بالوشوشة اللي في غياب الشمس، والصوت اللي كان ساكن في شفايف الساجد: سبحان ربي الأعلى. بعدين نقوم واقفين ونقول بصوت أعلى: ولا في قلبي ولا عنيا إلا فلسطين. الليل مشي والفجر سلم للنهار النور، بصيت لقيت فؤاد حداد وسط البلد ماشي، ومشيت وراه مسحور يحكي لي مشهد يتحقق اللي حكيه، بقيت قصيدة من قصايده معاه وغنوة من أغانيه، ولقيت في غزة النيل، لقيتني عايش هنا وأنا بعيد ساكن. يا عم دي فلسطين عايشة في كل الأماكن، لا تقولي لكن ولا أقولك كمان مواويل. يا ليل يا ليل، أنت عارف بإن غزة كلها شبابيك بتطل على البحر، أزرق رمادي هادرا هادي، والبحر عادي يشبه شوية البردويل، يرمي السمك أحيانا، يرمي نسيم أحيانا، وساعات بيتأخر في مواعيده، وساعات يكشر ويرمي صرف مجاري إسرائيل، وساعات بيغدر على صيادين رافعين رايات، والطرادات تصرخ وتقول لهم ابعدوا، إياك يا ليل تفتكر البحر هو العدو. يا ليل يا ليل، بسألك: الأمهات ثكلة ولا الولاد أيتام؟ شهداء ينادوا الأسرى في الأحلام، والأقصى ضم الصخرة تحت إزاز، والأمهات شايلين ولادهم بس في البرواز، صور بترضع وبتعيط وبتتقلب عكاز بعيون حزينة بس مش مكسورة. يا ليل يا ليل، بسألك: ليه الولاد معجزوش في الصورة؟ يا نهار يا ليل، بسألكم: فاكرين وشوش البنات في جامعة الأزهر؟ دول كلهم وحشوني، هبعت لهم أشواق. يا نهار يا ليل، دلوني، هبعت لهم أشواقي في المعبر ولا من الأنفاق. بحر الدموع ماسك ما بين عينك وبين عيني، ما بين قلبك وبين قلبي، ولا في قلبك ولا في عينك، ولا في قلبي ولا عنيا إلا فلسطين. بتبتدي وتنتهي وبتبتدي وتنتهي تاني، ولا عمري بشبع من الأغنية، ولا عمري حنسى إني هنا وهناك في مصر وفلسطين.